عسلامة الناس الكل، شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم ب recette gourmande لعشاق الشوكولا، نجموا تعملوها في العيد ميلاد متاع صغيراتكم والا زادة تقدموها للضيوف متاعكم. ال recette سهلة ومكوناتها بسيطة، ما نحبش نقول موجودة في كل دار خاطر نعرفكم ما تحبوهاش الكلمة ذي. الحصيل تبعوا ال recette للاخر وان شاء الله تعجبكم. ولهنا عندي الجاتو هذايا جينوازي، معناها حضرتها بذمة ال recette هذيا. sinon كان عندكم كيك ولا اي جاتو معناها تحبوا تخدموا بيه والا ما عادش تاكلوه مثلا، تنجموا ترحيوه كيما هكا وتعملوا بيه les chocolats هذوما. donc لهنا انا كيما قلت لكم حضرتها الجينواز هذيا، سهلة برشا، اللي يتبع فيها على الفيسبوك والا على اليوتيوب يعرفها. Sinon اللي يحب نقولها له معناها في les commentaires نعطيكم ال recette نتاعها. Donc رحيتها كيما شفتوا على الاخر، وبعديك تو لهنا خديت باكو بسكوي. انا اخترت البسكوي هذايا، تختاروا اي بسكوي تحبوا عليه، اما هذايا معناها يعجبني انا هكا يعطي معناها تحسوا هكا هشوش ويتقرمش. Donc رحيتهم كيف كيف، ولهنا هذيا معناها option، اللي يحب يزيدها يحب اللي عنده. معناها هنا عندي pâte amandes و noisettes، donc خلطتها مع شوية البودر هذيك اللي رحيته وباش تتخلط لي بالقدا، وزدت رحيتها كيما قلت لكم. اللي عنده معناها هنا تحطوا فيه معناها الخليط اللي تحبوا، تنجموا تحطوا fruits secs مرحي، كاكاويه مرحيه، اللي تحبوه نتوما، معناها تزيدوا اي اضافه تحبوا عليها. Donc لهنا انا لهنا تو باش نخلط بالكراميل. الكراميل زاد déjà وريته لكم، هبطه لكم في فيديو وحده كيفاش نعملوه. ارجعوا الفيديوهات سواء في فيسبوك سواء يوتيوب سواء تيك توك، كلهم معناها مهبطتهم. Donc نحطو بشوي بشويه. انا لهنا خليت شوية من الخليط هذاك وباش بعد نقعد نزيد بشوي بشويه، ما حطيتوش الكل كيما شفتم بعد خاطر قديت معناها كمية كبيرة تنجم تقول. Donc لهنا كيما تشوفوا نخلطوه، نقعدوا نخلطوه لين بعد كي نشدوها الكعبة نشدو بيدينا الخليط يتلم لنا. Donc لهنا كملت الخليط هذاك وكملت حطيت فوقه الكراميل وخلطت. لهنا اللي ما عندوش كراميل ينجم يخلط بالحليب المركز المحلى، تنجموا تخلطوا بالشحور زاد اللي عنده شحور، تنجموا باي حاجة معناها تلم لكم ال pâte هذيك تخلطوا بها، مش معناها لازم كراميل. ولهنا جبت les moules اللي عندي معناها مغارة علي بابا، وحبيت معناها نختار هكا منهم خاطر مش باش نقادي الكل بيهم. Donc حبيت نوريكم juste. لهنا تنجموا تستعملوا اي moule تحبوا عليه، اي شكل تحبوا عليه. بالنسبة اللي ما عندوش les moules silicone هذوما، تنجموا معناها تاخذوا juste بيدكم تعملوا forme معناها كورة ولا ovale ولا اي حاجة تحبوا عليها، معناها بيدكم تشكلوهم مش مشكل. ولهنا هذوما les cornets هكا كيما ال cornets glace هذوما، معناها تنجموا بالنسبة اللي عنده عيد ميلاد وكل ينجم يتفنن فيهم ويعمل برشا حاجات معناها، ولا ال pop cake هذوك المدورين تنجموا تعملوهم بيديكم، juste تدوروا هكا وتحطوا بعد cure-dent ولا اي حاجه. Donc لهنا شكلت الكعب متاعي وغطيته بال film étirable كيما هكا ونحطهم في ال congélateur، نحطوهم ساعتين هكاك يرتاحوا، ما كاش ليلة كامله، من غدوه نعاودو نجبدوهم. Donc لهنا بعد ما جمدوا كيما هكا هذوما تو مثلجين معناها جامدين، نحيتهم من ال moule وتو باش نغطسوهم في الشوكولا. ولهنا خديت 200 غرام chocolat noir، تختاروا شوكولا اللي تحبوا عليها au lait ولا blanc ولا كيما تحبوا نتوما. Donc اللي ذوبتها في bain-marie، حطيت معاها بعد ما ذابت مغرفه زيت نباتي. ولهنا تو وخديت لوز زاده هكا قليته هروشته وحطيته في الشوكولا، وتو باش نغطس الشوكولا كيما تشوفوا. لهنا دي ال quantité نتاع الشوكولا معناها 200 غرام قديت لي شطر الكميه، معناها انا ما قديتش الكل، قديت شطر الكمية والباقي خليتها مكنجله، مرة اخرى نعاود نقديها. ولهنا كيما قلت لكم تنجموا تختاروا شوكولا اللي تحبوا عليها، chocolat blanc زاد يجيو مزيانين برشا، تنجموا تتفنوا كيما تحبوا. بالنسبة لهنا اللي ما يحبش مثلا fruits secs ولا ما عندوش، مش لازم، معناها ينجم يغطس juste في الشوكولا بركة. معناها برشا افكار لهنا تنجموا تعملوهم. كما قلت لكم بالخاص في les anniversaires معناها نتاع الصغار، تنجموا تتفنوا الوان واشكال. وهذوما les chocolats نتاعنا بعد ما حضروا. لهنا كما قلت لكم انا حبيت نعمل برشا اشكال باش نوريكم juste معناها قداش تنجموا تعملوا معناها من حاجات بنفس ال pâte هذيك. Donc تنجموا تعملوا كان هكا des boules، تنجموا تعملوا كان les cornets تاع ال glace، كيما تحبوا نتوما. Donc لهنا قصيت لكم كعبه باش نوريكم الداخل كيفاش تجي، تجي هكا طرية وتذوب في الفم، بالخص معناها الكراميل زاد بننها على الاخر. نودكم وما نشهيكم بالطبيعه. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، وكان عجبتكم ما تنسونيش في ال j'aime وال like وال partage، وملتقانا في فيديو جديد و recette جديدة ان شاء الله، وبسلامه.